يلا نبتدي موسم الدراسة وهنعمل مع بعض المقلمة القمر دي اللي على شكل بطيخ، واسعة جدا وبتاخد حاجات كتير جدا وكمان بطريقة سهلة وما اخدتش اي وقت معانا ولا خامات كتير. اول حاجة هعملها وهي الباترون، هبتدي اجيب اي ورق عندنا واجيب البرجل افتحه على المقاس المناسب اللي انا عايزاه للمقلمة، وهبتدي اخد نص دايرة كده بالبرجل، وبعد كده هقفله شوية واخد نفس النص الدايرة واقفله شوية علشان اخد نص دايرة كمان، ده علشان يبقى اللون الاخضر والابيض والاحمر، وهنعرفه دلوقتي هنستعمله في ايه. ابتديت افرغ النص الدايرة واخدت المقاسات على اللون الاحمر بالطريقة اللي واضحة دي. الحجم ده احنا نتحكم فيه زي ما احنا عايزين، انا فتحت البرجل على 10 سنتي عملت لي الحجم ده. الخطوة بقى اللي بعد كده هجيب اي سوستة، السوستة دي بتتباع عند محلات الخياطة والتطريز، متاح منها اي لون. هبتدي احط عليها شمع من الاطراف بالطريقة الواضحة دي علشان ابتدي احط نص البطيخة اللي انا قطعاها، وهعمل نفس الخطوات في الجنب التاني عشان ابقى كده عملت بطيخة كاملة. المقلمة دي حقيقي جميلة جدا، وكمان فاكهة الصيف دي بتبقى حاجة تانية ولذيذة قوي، وكمان حجمها كبير وبياخد كل حاجة. ابتديت اثبت الجنب التاني بنفس الطريقة، وباخد بالي ان انا بحط شمع واثبت نص البطيخة على الحرف مش لجوه السوستة عشان اعرف افتح واقفل السوستة بكل سهولة. وده كده شكلها بعد ما خلصتها، بفتح واقفل السوستة بكل سهولة من غير اي حاجة متضايقة. هركنها بقى على جنب علشان اروح للخطوة اللي بعد كده، وهي اني هبتدي اقص الباترون اللي انا عملته بالخطوط اللي انا محدداها بالتقيل. قصيت اول الجزء الكبير وده اللي هيبقى اللون الاخضر، وهقص الجزء التاني علشان ده اللي هيبقى اللون الابيض بتاع البطيخ. هبتدي اخد كل باترون من اللي احنا عملناه وهعمل منه 2، عملت 2 من اللون الاخضر وهعمل 2 من اللون الابيض علشان الزقهم على البطيخة، وهجيبها وابتدي اثبتهم بالشمع عليها بالطريقة اللي هتبقى واضحة في الفيديو دي. في خطوة عملتها وانا بثبت الشريط الاخضر، وهي اني ما ثبتهوش على اللون الاحمر بالظبط، لا انا سبت حتة رفيعة طالعة من بره كده علشان اعرف اثبت عليها الاجزاء اللي بعد كده زي ما واضحة في الفيديو كده. بعد ما ثبتها كلها هبتدي بقى اجيب اللون الابيض واثبته بنفس الطريقة اللي انا عملت بيها اللون الاخضر. هقص اي زوايد موجودة من فوق بالطريقة دي، وهعمل نفس الخطوات اللي عملتها في الجنب التاني من البطيخة. وده شكلها كده بعد ما خلصتها. هبتدي بقى اعمل القاعدة، وهسيب لكم الباترون بتاعها في الديسكريبشن، او ممكن تاخدوها سكرين شوت وتعملوها. هي سهلة وبسيطة وممكن نرسمها على ايدينا بكل سهولة. هبتدي اثبتها من النص بالطريقة دي. انا جبت نوع اللزق ده نوعه شبه الامير بالظبط، ابتديت احطه كده واثبته. طبعا ده بيبقى احسن من الامير بشوية لان الامير بيعمل لون ابيض، لكن ده بيدي فينش حلو وبيلزق كويس. بس طبعا لو مش متوفر نقدر نستعمل مسدس الشمع بكل سهولة. هبتدي بقى اثبته بكل الاطراف بنفس الطريقة اللي واضحة دي بكل سهولة جدا، هتلاقيه بينشف بسرعة وبيلزق معانا. بعد ما ثبت الجنب الاول كويس هبتدي بقى اقلبه علشان اثبت الجنب التاني على القاعدة، وهاخد بالي من اطراف السوستة دي يا اما هدخلها يا اما هقصها لو مضايقاني. انا هنا فتحتها علشان اعرف اثبت الجنب التاني في القاعدة علشان يثبت معايا بطريقة سهلة. ابتديت احط اللزق او الغيرة بنفس الطريقة اللي عملتها، وابتديت اثبت الاطراف بنفس الطريقة. ممكن في الجنب التاني ده نواجه صعوبة شوية واحنا بنثبت الطبقة التانية، بس هتثبت معانا بكل سهولة وبنفس الطريقة. التقفيل بتاع المقلمة كويس وبيخليها ان هي هتعيش معانا وقت طويل، وكمان هي واسعة من جوه فهتستحمل معانا وهتشيل كل ادواتنا وكل الحاجات اللي احنا عايزين نشيلها. تنفع تكون مقلمة للمدرسة وينفع تكون شنطة ميك اب، فحقيقي هي جميلة جدا وسهلة وما اخدتش معانا اي وقت كتير زي ما انتوا شايفين. بعد ما ثبت قاعدة المقلمة كويس، في الجنبين اللي من فوق دول هبتدي احط عليهم لزق واثبتهم في الجزء اللي جنبين السوستة بنفس الطريقة اللي واضحة دي، وهقص اي زوايد موجودة. ما تنسوش بقى لو وصلتوا للجزء ده من الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب علشان تتابعوا كل الجديد اللي انا هعمله. كده احنا خلصنا المقلمة كلها وبقت مظبوطة وجاهزة للتزيين. طبعا التزيين ده احنا نقدر نتحكم فيه زي ما احنا عايزين. انا هنا عملت بذور البطيخ
نقدر نعمل اي سمايل احنا عايزينه، بس انا حبيت تبقى كلها بذور زي البطيخة الحقيقية. هبتدي اثبتهم على المقلمة باي لزق او شمع او اي حاجة متوفرة عندنا. هثبتهم كلهم من الوش ومن الظهر بنفس الطريقة اللي واضحة في الفيديو دي. وكمان احنا نقدر نتحكم في كمية البذور اللي احنا بنزين بيها، دي كمية مناسبة. انا حسيتها مناسبة ومش اوفر، بالعكس شكلها حلو ورقيق وشبه البطيخة الحقيقية. وده كده شكلها بعد ما خلصت التزيين، وده هعمله من الوش ومن الظهر. جيت بقى عملت 2 بذور من الحجم الكبير ده علشان هحطه في السوستة من فوق، مليتها بالشمع كده وابتديت اثبتها على السوستة من فوق ومن تحت علشان تبقى زي ميدالية صغيرة كده للسوستة. وبس كده، ده بقى كده شكلها بعد ما خلصت. حقيقي جميلة جدا وواسعة زي ما قلتلكم، من جوه تشيل حاجات كتير قوي وتستحمل حاجات ياما وقت طويل. دي حطيت فيها كل الادوات بتاعتي بالطريقة دي، وكمان هتاخد حاجات اكتر من كده كمان. فمستنية اشوف رأيكم وتنفيذكم للفكرة.